ذنب يقف الشيطان خلفه. ليس ذلك تعظيما لدور الشيطان، الله أخبرنا أن الشيطان كيده ضعيف، كيده ضعيف، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. طيب لماذا يقوى الشيطان علينا وكيده ضعيف، وآية الكرسي تحجبه من أن يضرك والمعوذات تطرده؟ لماذا كادنا فبات في زمننا كيده كبار، وصار البعض منا يخاف، وصار بعضنا يذهب إلى أعوانه من السحرة والمشعبذين والمشعوذين؟ سببه ضعف الإيمان في قلوبنا. فإذا ضعف الإيمان في قلب المؤمن قوي كيد الشيطان. ولذلك الحبيب عندما رأى صلى الله عليه وسلم رجلا غضوبا وقد جحظت العيون منه العيون وانتفخت الأوداج واحمر وجهه وغلى وأرعد وأزبد، غضبان يكاد يأكل من بين يديه، قال الحبيب: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تصدقون الغضبان ما يقدر يقولها أحيانا لتملك الشيطان عليه. قل أعوذ، قال اقلب وجهك، أعوذ لعنك، أعوذ يا أخي، يقول أعوذ، قال أعوذ بالله من هذا، يا أخي هذا مو بالشيطان، الشيطان هو الذي أزك، لا يستطيع أن ينطقها لأن الشيطان تملك عليه. وكل قراراتنا اللي ندمنا فيها والكلمات اللي ندت منا وما نقدر نرجعها، وكل قراراتنا التي أحزنت من حولنا كان خلفها الشيطان. ارتاح الشيطان بعد أن اتخذنا القرار، أرعدنا وأزبدنا، طلقنا، ضربنا، قطعنا، هجرنا إلى غيرها، ثم تولى الشيطان عنا يضحك، أرغمنا عياذا بالله على طاعته. إذن يأتي السياق الرابع في القرآن في ذكر الخطوات: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وسنذكرها بعد قليل. الذي وقع في الزنا أكرمكم الله وجلكم وأجل بيته وملائكته، اللي وقع في الزنا، هل الزنا خطوة واحدة؟ ما يدري هو اليوم الساعة 4:45 ما كان في قلبه طهارة، 4:15 وقع في الزنا؟ غالبا لا. إن الفحشاء لا يصل إليها الإنسان إلا بخطوات، خطوة بعد خطوة بعد خطوة بعد خطوة، فإذا هو يصدق الفرج بعد ذلك أو يكذب. ولذلك عندما حرم الإسلام الزنا حرم ماذا؟ حرمه قصدا قبل أن يحرمه، قال الوصول إليه، قال ولا تقربوا الزنا. مجرد القرب لأسباب الزنا وقوع في الزنا، سلام، استلطاف، ابتسامة، صورة، موعد، إلى غير ذلك، قهوة، شاي، خلوة، إلى أن يقع عياذا بالله في الحرام. ثم إذا وقع في الحرام قال ما ظننت أني سأفعل. يا عبد الله، أن تسير مع الشيطان وقائدك إبليس إلى الوقوع في الفاحشة هذه. الشيطان بعضنا يكفيه أسبوع يوقعه، وبعضهم صعب يبي له شهر، وبعضهم سنوات، بعضهم سنوات. وأكذب إنسان هو الذي يمشي في طريق الفاحشة ثم يقول لا أريد الفاحشة. كذبت، لأن الأمر ليس معك، الأمر مع عدوك الذي أنت تتبعه. والخطوات التي يرسمه هو راسم لك كروكي، معطيك إحداثيات، توجه يمين، يسار، يمين، المدخل بعد 400 متر يمين، ثم في النهاية قال مكانك أو موقعك على اليمين، أنت وصلت، ثم يقع ولا ما يقع؟ يقع، تقع. لماذا؟ لأنه كيده أنه لا يأتي إلى الفحشاء قصدا، إنما يأتي بخطوة بعد خطوة بعد خطوة بعد خطوة. لاحظ اللي قطع الرحم، اللي قطع رحمه كبر الشيطان في ذهنه وفي رأسه، هذا شايف نفسه عليك ولد عمك، هذا يعني ما أحد أخذ الدكتوراه إلا هو، ما أحد بنى بيتا إلا هو، ما تزوج إلا هو. وبدأ الشيطان يجعلك تسيء الظن به. ثم لما اتصلت عليه ما رد، قلت هذه الثانية،
ما رد. طيب في الحمام؟ لا، ما في الحمام، ما يعرف. الشيطان يقول لا، يرى اسمك ولا يريد. الثالثة نسي أن يدعوك إلى زواج بنته أو إلى وليمة عنده. جاء الشيطان قال الثالثة ثابتة. ثم بعد الثالثة وقع في القطيعة كبيرة تسبب لعن الله. طيب كيف وصل إليها؟ خطوة بعد خطوة. انتهج الشيطان سوء الظن. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. لا، خطوة وخطوة. الآن ندعوه إلى أن يصطلح مع ابن عمه ما اصطلح. خطوات الإنترنت. ترى بعضنا داخل في الإنترنت يبغى الفائدة، www. ويأتي بموقع جميل، يدخل في الموقع يبغى موقع اليوتيوب جامع الراجحي بمكة، الله يبارك فيك يا أخي ويجزاك خير. لكن دخل في اليوتيوب بالمفتوح الثاني وكان يسمع قراءة، فإذا على يساره موقع وفيه صورة لغانية. الشيطان خلى العين اليسرى هناك والعين اليمنى هنا، ثم تلفت يمينا. قال الشيطان أنت رجل صالح، أنت رجل يا أخي من أهل الليل وقيام الليل، يا أخي أنت عيب عليك يا أخي، إلى هالدرجة ضعيف؟ من الذي يستطيع أن يجرك إلى المنكر؟ افتح الموقع يا أخي، افتح هي مشهد واحد. نظر إليه فإذا بريقه يسيل على شفتيه ثم على صدره، وإذا هو ينقر حتى أذن الفجر وهو يخوض في زبائل ومراحيض الشهوات. فلما طلع وتمطى قال اثر الناس مبسوطين وأنا ما انبسطت معهم يا شيخ. اثر الإنترنت هكذا عالم، نعم، عالم من الزبائل والقاذورات وعالم من الطهر أيضا. لكن الشيطان أعطاه الصورة هذه، فإذا هو كان إذا مرت امرأة بجواره يعف النظر ويعف عينه ويغض. صارت العين بدون ترصيص، صار لو يمر كفر التفت، تمر عنز التفت، أي شيء يمر التفت. أفسد الشيطان عليه قلبه، ثم ابتدأ يبحث، ثم ابتدأ يتصل، ثم يتصل للتعارف حتى وقع. يمكن جلس شهر، شهرين، سنة، حتى أوقعه الشيطان في الفاحشة. المنكر كان خطوة. وكثير ممن وقعوا في سراديب هذه المواقع القذرة يقول والله ما أتيت بهذه باللابتوب ولا بالنت المفتوح أني أريد أن أعصي الله، وأنا أقول صدقت، أصدقك يا أبا فلان، أدري والله أنك من الطيبين، وأدري أنك ما كنت تجرؤ على النظر إلى امرأة لا تحل لك، لكن الشيطان كان لك بالمرصاد، ولا زالت خطواته يجمل لك الخطوة بعد الخطوة بعد الخطوة. تلاحظون أكرمكم الله الدابة التي يريدونها تركض يضعون أمام عينها الجزرة أو الطعام، هي لن تصل إليها، صحيح؟ هي تنظر إلى الجزر والطعام أمامه، وهذا يركض البهيم، هذا يركض يظن أن ركضه سيوصله للطعام، والطعام ممسوك أصلا ما يمكن يصل إليه لأنه فوق رأسه يحمله راكبه، فهذا يركض والشيطان يريده أن يلهث ويلهث ويلهث ولن يصل إلى سعادة. إنها الخطوات إلى الفحشاء والمنكر. إذن أيها الأحباب هذه الخطوات. ما هي الخطوة؟ كما قلت المسافة اللي بين القدمين خطوة، لكن ما المراد بالخطوات؟ قال بعض أهل العلم إياك أن تتتبع آثار الشيطان، وبعض أهل العلم قال عمل الشيطان، بعضهم قال طرق الشيطان. ابن عثيمين عليه رحمة الله يقول كل شيء حرمه الله فهو من خطوات الشيطان. أي أمر حرمه الله يأتي الشيطان لإدخالك في سراديبه، هذا من كيد الشيطان. أنتقل وإياكم إلى القسم الشيطاني، ثم أبدأ وإياكم ببعض من خطواته وننظر كيف أنه أضل وأزل ووسوس لبعض عباد الله. يقول الشيطان ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. أبشركم يعجز أن يأتي عباد الله المخلصين، الله يجعلني وإياكم منهم. الشيطان يوجد قرين مع كل واحد منا، ويوجد شيطان يجري منه مجرى الدم،
لكنه إذا كان مؤمنا تقيا استسلم شيطانه، ولربما أسلم شيطانه. ولذلك ورد في الحديث أن الحبيب صلى الله عليه وسلم عندما كان في ليلة لأم من أمهات المؤمنين وخرج صلى الله عليه وسلم وعاد، أتى الشيطان لأم المؤمنين بماذا؟ أن الحبيب خرج إلى أحد نسائه فغارت. والغيرة النسائية، الغيرة الزوجية، سواء عند الرجل أو المرأة، خطوات ولا ما هي بخطوات؟ خطوات. إذا استرسلت المرأة مع الغيرة، هي غارت في أول سنة زواج، الآن لها 5 سنوات مع أبي فلان، حياتها عذاب، حياتها في نار، أعصابها قد تلفت، وهو حياته أيمان: أقسم بالله ما رحت، أقسم بالله ما نويت، حتى النية يحلف عليها، مخلص جدا الله يحفظه أبو فلان، أقسم بالله ما أسافر، أقسم بالله ما اجتمعت مع أبو محمد هذا ماخذ 2 تجلس معه ولا أسمع أنك زايرة في بيته، تنام في الشارع بإذن الله مع سبق الإصرار والترصد أطردك، وتلقى حياته يريد إطفاء جمرة قلبها لا تطفى. لماذا لا تطفى؟ لأن الشيطان كل يوم يضع عودا وحزمة من الحطب على قلب هذه المؤمنة. طبعا بعض الرجال اسمحوا لي يقول ظالم، يعلم من قلبها المرض هذا ويزيده، ويحب يسوي نفسه مهم، وعشان تظهر له مظاهر أنه غالي وأنه مميز، ويحمد الله أنها قبلت به. لكن عموما تجد أنه يوقد على قلبها النار، ودائما يختفي، ودائما إذا أراد يرد على الجوال خرج خارج الشقة، ودائما الأسماء في الجوال رموز وأرقام لا روابط لها، وحاط السباك محمد والبنشري عبد الله وخلف الأسماء من خلفها، فيوقد على قلبها. هذا ظالم. لكن أنا أتكلم عن المرأة المؤمنة اللي ما فيه ريبة، والرجل الذي يشك في امرأته ولا ريبة، هي من خطوات الشيطان حتى يخرجك من حياة مطمئنة ويوقد في قلبك الشك حتى تقع الطلاق، أو على الأقل لا تشعر بالسعادة في بيتك. هي خطوات الشيطان. وإلا فالأصل أم المؤمنين عندما رأى الحبيب تغير وجهها قال: أو أتاك شيطانك؟ أي أن الشيطان هذه مراتعه إذا رأى زوجة تحب زوجها بقوة. وللمعلومية أيها الأزواج، المرأة اللي تغار على زوجها معناها الترجمة أنها تحبك حبا بعنف، تحبك حب زائد عن الحد المطلوب، ولذلك لا تحب أن تشارك فيك. ولكن الترجمة الشيطانية يقلب حياتها نكد وكدر. ولذلك لا بد من رقيتها، ولا بد أن تتعلم بعض المهارات التي تتغافل عن هذا الإلحاح، لها علاج وليس هذا مكانه. لكن أقول الحبيب قال: أو أتاك شيطان؟ قالت: أنت يا رسول الله. أي هل معك شيطان أيضا معك قرين؟ قال: نعم، غير أن الله أعانني عليه فأسلم أو استسلم. ولا بأس بسند هذه القصة. معنى ذلك كل واحد منا معه من يؤزه ويخرجه من دائرة العبادة والأخلاق والتقى، لأن الشيطان الوظيفة التي خرج من الجنة وأهبط بعد أن تكبر وحسد، الوظيفة التي ما هي وظيفة الشيطان؟ إغواؤك، صدك، ردك عن طريق طاعة ربك حتى تكون مع حزبه. إنه يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. لذلك فاحذر يا عبد الله، احذر يا عبد الله أن تسترسل مع عدوك.